علي، الله يبارك لك ان شاء الله وتبلغ في اصغرهم حبيبي، بالصحة والعافية ان شاء الله تكون يا ابو علي الوردة، مؤلف بين قلوبهم ان شاء الله، والله يوفقهم حبيبي. دام الله الفرح والسرور وبركاته ان شاء الله، والله يجعلها عشرة دائمة سعيدة ان شاء الله. نقول محمد الله يبارك له يا ابو علي ان شاء الله، وعقبال بناته ان شاء الله نشوفهم عرايس وعندهم عيال، نشوفهم بصحة وعافية ان شاء الله يا الله، وعقبال اولادكم ان شاء الله. الدكتورة فاطمة سوري بعد ما نشيل القابلة ويا فاطمة ايضا والحسين صالح الله يسلمك عزيزنا، واليكم كلكم اخواتنا. الله يحفظك سيد، الله يسلمك ان شاء الله، الله يسلمك ويحفظكم. وعقبال ولادكم ان شاء الله وبناتكم كمان. ما قصرت. الله يسلمك. رحم الله والديك، تسلم. الله يسلمك. الله يتمم لهم على خير ويبارك لهم ان شاء الله. يزوج كل عزم، ويزوج كل عزم. ابو علي والله يبلغكم في جميع الاحباب يا رب ان شاء الله. عيال عيالهم ابو علي على البركه ان شاء الله، يخلون دايم الله يرزقهم ان شاء الله ذريه صالحه ان شاء الله. عقد قران مبارك ان شاء الله، ونتمنى لهم حياه سعيده طويله ان شاء الله. الله يبارك ان شاء الله عليهم ويوفقهم ويجمع بينهم في خير ان شاء الله. الله يسلمك. وينبت بينهم نبات حسن يا رب. الله يبلغكم ان شاء الله. الحمد لله ببركه شهر رمضان، شهر المبارك، الحمد لله الله يتمم بخير ان شاء الله، وهنيكم يا رب يبارك لهم ويرزقهم الذريه الصالحه يا رب، والحمد لله رب العالمين. الله يبارك لكم يا عيال وسالم فيكم ان شاء الله. الله يسلمكم، ربي الله يحفظكم ولد خالد.